السلام عليكم لا تيم. جسبر راكم ملاح. الفيديو تاع اليوم راح يكون خفيف فيما يخص واحد الفيشي يخدم مع السيستم دو نافيغاسيون تاع الميديا ناف، يعني الجي بي اس ولا الايغو. دونك هذا الفيشي يسموه لو جلوبال سي اف جي جلوبال كونفيغوريشن. دونك هذا لو فيشي اشاك فوا تخرج الميزاجور تاعو، اشاك فوا يزيدو فيه. دونك سي كوا هذا الفيشي فيه لي زانفورماسيون تاع قاع لي بي في الموند. دونك شاك بي عنده لي زانفورماسيون تاعه في لي روت تاعه، ليميتاسيون دو فيتاس، التسمية تاعهم. دونك قاع الشي اللي يخص سيركيلاسيون، يعني تي ام سي تانيك اللي يخص السيركيلاسيون في البي اللي تكون فيه. دونك هذا الفيشي دايما تقريبا شاك دو موا يديروا الميزاجور تاعه. دونك تقريبا الفيشي جلوبال سي اف جي اللي راه في الميديا ناف قديم بزاف، دات دو 2014 ولا 2013 نورمالمون. خرج واحد في ماي، لو 20 ماي، وخرج واحد اخر زوج في اوت، وخرج دانييرمون لو 3 ديسمبر 2020 راه كاين واحد جديد خرج غير يامس. دونك تما راح نديرها لكم جديد. دونك هذا سورتو اللي عندهم لي كارت دو نافيغاسيون 2019 2020 بوكو بليس بور تاع 2020 جدد، باش يخدموا لكم يعطوكم بور افيشي كومبليتمون لي زانفورماسيون تاع لوندروا اللي تكونوا فيه. دونك ناكسيدو الويندوز سي 2 كيما الويندوز سي او كيما العاده. نحكم الفلاش ديسك تاعي ندير فيه لو فيشي اني على حساب لا فيرسيون اللي تكون عندي في الميديا ناف، كو سوا الميديا ناف كلاسيك 410 ولا الميديا ناف ايفو 1913 ولا دونك الميديا ناف الاخر عنده نوت ميثود الميديا ناف ايفو، يعني 1.0 اكس عنده نوت ميثود بالفيشي اس اش. بون دونك راني داير الفيديو تاع المود جاراج، يعني باش الميديا ناف ما يطفالكش. شوفوا الفيديو تاع المود جاراج كيفاش ناكتيفوه. اللي ما يحبش يدير المود جاراج يخاف على لا باتري تاعو ولا يطول في الخدمه تاعو، ينوض الموتور تاعه على كل حال باش ما يطفاش الميديا ناف، وكيجي يعاود يشعله يبلوكي له في اللوغو ديماراج. هذه الاولى. ثانيا لو فيشي اني نكريوه ستان فيشي تي اكس تي نكريوه ونسموه ام سي ام تيست على حساب لا فيرسيون تاعنا، كو سوا 410 ولا 805 ولا 705 ولا 913. دونك راني داير فيديو عليه، دو فيديو كيفاش نكريوه كيفاش نسميوه. دونك هذه زوجة. والثالثة كيفاش ناكسيدو للويندوز سي او، راني داير عليها فيديو تانيك بلي لي مود باس بور شاك فيرسيون. دونك انا عندي الفلاش ديسك، نبرونشي الفلاش ديسك تاعي فوالا. دونك راه يقرا في الفلاش ديسك. راني داير لو فيشي هذا، راني نخلي لكم اللين تيليشارجمون تاعه تحت في لا ديسكريبسيون دو لا فيديو. تيليشارجو سيت ان فيشي كومبريسي، خلو كيما راه كومبريسي، ديرو غير كوبي كولي عندكم في الفلاش ديسك مع لو فيشي اني بيان سور. فوالا دونك هنايا نروح للريغلاج كيما العاده، الريغلاج سيستم. دونك نهبط لتحت نديفيري ندير فيرسيون دو سيستم. انا راهي عندي لا فيرسيون 9.1.3. فوالا ندير لي 5 توش تاعي كيما العاده. دونك لو برومي كود بور اكسيدي لو تيست مود، انا عندي لا فيرسيون 9.1.3 سي 23.83. ندير اوكي ونعاود نسوبريمي الكود. ندير دوزيام كود 90.65 وندير اوكي. راني اكسيدي ديريكتومون لويندوز سي او. نروح لماي ديفايس، نروح للام دي فلاش ديسك، هاولا جلوبال سي اف جي. هذا لو فيشي اني تاع لا فيرسيون تاعي، وهذا الفيشي جلوبال سي اف جي. هذا اللي نحتاجوه ندير ايديت وندير كوبي، يعني كوبي اون فرونسي. نعاود ندير روتور، نروح لستوراج كارت 4 نيميرو 4 ان ان جي، ندخل في الان ان جي، ندخل في الكونتنت، وهاولا جلوبال سي اف جي لو ريبرتوار جلوبال سي اف جي اللي راه بالاصفر هذا. ندخل فيه نلقى لو فيشي جلوبال سي اف جي مع تايم زون. دونك هذه تي زون سباسيال هذه. دونك حنا اللي همنا هذا هو جلوبال سي اف جي، هذا هو القديم.
دونك انا واش ندير نكرازيه، ندير باست. دونك هنايا يقول لك باه تكرازي الفيشي، ندير وي يس ونخليه يكرازي. فوالا دونك سي بون، راني درت الفيشي جي تاع الجلوبال سي اف جي، هذا واش كاين فيه. دونك نخرج كامل، نطفي الميديا ناف، نحي الكونتاكت ونصبر واحد 3 ولا 4 مينوت. دونك اون جينيرال 3 مينوت سون كونتاكت، يعني سون لا. دونك هكا ونعاود نشعل الميديا ناف ونشوفو دونك دونك تكون لوبيراسيون راهي دارت افيك سوكسي. فوالا هادي هي، نخليكم دروك نتوما تكملوا لوبيراسيون رواحكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وبحوله، وتحياتنا للجميع.